هذا الصالون، ها هي الدار مشمشه تبارك الله. ها هو الجامع تبارك الله غزال. احسن حاجة في هذه البلاصة هو هنا واحد البلاكار، هنا بلاكارات ما مصايبينش زينة. كيبان الصالون تبارك الله، الدار جات مربعه فصالتها زوينة. نعم، فيه واحد السده، سده هنايا كبيرة. هنايا الحمام، طواليت. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إذا من مدينة الدار البيضاء، شقة غزالة مشمشة. إذا غادي نخليكم مع الزوجة ديال صاحب البرطمة ونعاودو نرجعو. بديت على السلوم باغي نصبغو. هنا كاينه قدامك مدرسه، ساحل ديال الجامع، ها هو الجامع. ما عندكش vis-à-vis. هنايا واحد séjour، هنا هذا هو الباب ديال الدخلة، هذا هو الباب ديال الدخلة. ها séjour. هذا صالون على اليمين، هذا الصالون. ها هي الدار مشمشه تبارك الله، مشمشه بلا قياس. هنايا كاين بيت، كاين بيت فيه واحد البالكو صغيور، هنا واحد بلاكار في الحيط. هنا واحد بلاكار اخر فيه الفوق ثلاثة البيبان. هنا قلت لكم واحد البالكون صغير en face ديال المدرسة، en face مع المدرسة privée. تيبان لك حتى الجامع من هنايا، ها هو الجامع. حلو هذا البالكون، ها هو الجامع تبارك الله غزال. احسن حاجة في هذه البلاصة هو هذا الجامع. نخرجوا من هذا البيت، احسن بلاصة في هاد الدار هي هاد الكوزينة الكبيرة اللي ضاويه فيها جوج شراجم. هنا بلاكارات ما مصايبينش، تصايبهم ولا الدار على ذوقها. هنايا رخام l'orange، رخام في l'orange. هنا هاد الشرجم مشمش، هنا هذا شرجم ديال البيت. كاينه واحد السده هنايا بلاصة chauffe-eau. هذه الكوزينة تبارك الله راه كبيرة كبيرة، تجي فيها جلسه وكوزينه كبيرة تبارك الله الكوزينة، وكلها بريزات. هنايا البلاصة ديال الثلاجة. خرجوا من الكوزينة كاين هنا واحد البيت، هاد البيت فيه القبص بلدي ستيكو بالخضر، ولكن هادشي كله غادي نحيدوه ونرجعها كلها بيضة ان شاء الله. هذا الشرجم ديالو. هنايا الشوفه ديال الدار من البيت اللي حدا الكوزينة، كيبان الصالون تبارك الله. الدار جات مربعه فصالتها زوينة. هنا كاينه واحد البلاصة هنايا قدام، واحد البلاصة قدام الحمام، كاينه واحد البلاصة زوينة هنا قدام الحمام. وهنايا الحمام فيه واحد السده، سده هنايا كبيرة. هنايا الحمام، طواليت حاشاكم. هنايا كاين لافابو، وهنا حمام تا هو راه كبير. هنا كاين الدوش، كاين الدوش، الدوش تا هو غزال. وصلي واحد الباب هنايا كيسخن من داكشي، تحتاج كاع الحمام. هنايا من الحمام كاينه واحد البلاصة هنا قدام الحمام كتبان لك كوزينه، كتبان لك كوزينه والبيت اللي فيه البالكون صغيور. إذا رجعنا لكم من جديد. الفيديو اللي شفتوه بالعرض فيه التفاصيل كاملة، مولات البرطمه. يعني عطات التفاصيل كاملة. بقى لي انا نعطيكم المعلومات ديال هاد الشقة. اذا فهاد الشقة للبيع، واحسن حاجة في هاد الشقة وراه هاد القضية اكدها ليا الزوج ديال السيدة، وحتى السيدة اكدوا ليا بان الدار قبليه مشمشه النهار كامل. ثاني حاجة vis-à-vis ما عندكش، وهذه شي حاجة اللي محمودة. لاحظ قدامك الساحة ديال المسجد، لاحظ هانتوما، يعني احسن حاجة هي انك ما عندكش ال vis-à-vis، وهاد المسائل هذه راه كيقلبوا عليها. وثالث حاجة هي المسجد، تبارك الله ها هو، يعني الواحد ملي يكون الا كان حداك مسجد فراه انت راك في واحد النعمة، راه قليل اللي كيعرف القيمة ديالها. اذا فهاد الشقة للبيع في اقامه الصفا في سيدي مومن قرب التشارك، الطريق اللي كتدي لتيط مليل كاينين هاد الاقامات هادو، مقابله مع المسجد ديال الصفا، راكم شفتوه مشمشه نهار كامل وقبليه، وما عندهاش ال vis-à-vis كما قلت لكم، محفظة ومسجله وقريبه لكل شيء. البارتما جات في الطابق الثالث، المساحة ديالها في الوراق 60 زائد 12 متر، هي 72 تقريبا، المساحة ديالها 72، وكتكون من جوج ديال الغرف، صالون، مطبخ و séjour. راه مهم داك ال séjour اللي شفتو وراتو لكم السيدة في اول فيديو، séjour ومطبخ كبير حتى هو راه فيه تقريبا غرفة. هاد المطبخ هذا كما كتشوفوا شحال واسع، الى استغل واحد استغلال اللي مزيان فراه غرفة نديرو على الطريقة الامريكية، وماليها طالبين فيها 34 مليون، قابله للنقاش بشكل خفيف. اذا هذه هي المعلومات. ونبغي ناكد واحد الحاجة، ان البرطمه راها في الاصلاح، اذا اللي غيدخلها غيلقاها مصلوحه ومصبوغه باللون الابيض، كاملة مصبوغه باللون الابيض. اذا هاد القضية هذه باش ما يقولكش واحد راه ما مصلوحاش، راه غادي اللي غيدخل لها، راه غادي اللي غتكتب له راه غيلقاها مصلوحه. اذا نعاود لكم المعلومة المهمة، شقه للبيع في اقامه الصفا مقابله مع مسجد ديال الصفا، مشمشه وقبليه، محفظة ومسجله وقريبه لجميع المرافق بلا ما نذكرهم. المرافق راكم عارفين كلشي قريب لك، المرافق الاجتماعية ديال المدرسة ديال البقالة الى غير ذلك. البارتما جات في الطابق الثالث، المساحة اجمالية 72 وفي الوراق 60 متر، والثمن 34 مليون. اللي بغى مزيد من المعلومات يتواصل معايا في الواتساب، وفقط عبر الواتساب بالرقم اللي كتشوفوا حاليا في الشاشة ديال القناة. في الاخير ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فرصة قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.